السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نحاولوا نكملوا تمارين صفحه 43 من كتاب المفيد للسنه اولى اعدادي الفيزياء. طبعا المهم كنا وصلنا ليكزercice نيميرو 8 équilibre d'une balance. Question A, décris la balance représentée ci-dessous. دونك هاد لا بالانس هادي كيفاش كتبان لنا هاد لا بالانس؟ اول حاجه كتبان لنا ان ليغوي دو سيت بالانس n'est pas verticale, donc ماشي عمودية. une fois كتكون l'aiguille n'est pas verticale راه la balance n'est pas en équilibre. يعني هاد لا بالانس هادي انها ماشي في حالة توازن، يعني هاد لي دو بلاطو هادو ماشي في حالة توازن، يعني لا ماس اللي في هاد البلاطو كتختلف على لا ماس اللي في هاد البلاطو. دونك كجواب على هاد السؤال ممكن نكتبوا ان لا بالانس représentée n'est pas en équilibre. Question B. Que dois-tu faire pour que cette balance soit en équilibre? Donc شنو خصنا نديرو باش هاد لا بالانس تولي en équilibre؟ هنا كتبان لنا في هاد البلاطو كاين واحد لوبجي، وهنايا كيبان لنا دي ماس ماركي، وكتبان لنا هاد ليغوي ماشي فيرتيكال متحازه جهه لوبجي. دونك لوبجي في هاد الحاله تقل من هاد لي ماس ماركي. دونك شنو خصنا نديرو؟ خصنا نزيدو دي ماس ماركي في هاد البلاطو حتى وكان تولي هاد ليغوي فيرتيكال. اون فوا تولي هاد ليغوي فيرتيكال راه لا بالانس اون ايكيليبر ياك، وتتولي عندنا لا ماس ديال هاد لوبجي كتساوي لنا لا سوم، يعني المجموع ديال هاد لي ماس ماركي في هاد لوطر بلاطو. مفهوم؟ دونك كجواب على هاد السؤال شنو غنديرو؟ on doit ajouter des masses marquées dans le plateau qui contient les masses marquées jusqu'à تولي لنا ليغوي soit verticale. مفهوم؟ question 9 او لا exercice 9. nature d'un liquide. طبيعة سائل. سامي dispose d'un liquide inconnu. donc سامي عنده واحد liquide inconnu sans odeur ni couleur. يعني هاد الليكيد هذا واحد السائل ما عنده لا ريحة لا لون. مثلا الماء راه ما عنده لا ريحة لا لون. ماشي غير الماء، كاين بزاف ديال لي ليكيد اللي ما عندهم لا ريحة لا ماء. دونك هاد سامي عنده واحد ليكيد انكونيو ما عارفوش شنو هو، مجهول. وشنو عنده دون بالانس الكترونيك، عنده هاد بحال هاد لا بالانس هادي لا بالانس الكترونيك. et d'une éprouvette graduée. l'éprouvette graduée هو مخبار مدرج، راه شفناه في لي فيديو السابقين. explique ce que Sami doit faire s'il veut mesurer la masse de 250 ml de ce liquide avec une balance électronique. donc سامي بغى يعرف لا ماس ديال 250 مليلتر من هاد الليكيد اللي عنده انكونو باستعمال لا بالانس الكترونيك. اذا هنا غادي نرجعوا للفقره ديال لا ماس دال ليكيد. اش كنديرو بوغ ميزوري لا ماس دال ليكيد؟ اول حاجه اش كنديرو؟ on doit allumer la balance، يعني كنشعلوا لا بالانس بلو بوطون اللي كتكون مكتوبه فيها اون اوف ياك. ثاني حاجه اش كنديرو؟ كناخذوا واحد لي بروفيت غرادوي، يعني مخبار مدرج. كنظن كاين في هاد لاباج. هذا هو لي بروفيت غرادوي، مخبار مدرج. دونك اول حاجه سامي il doit allumer la balance. من بعد غادي يحط لي بروفيت غرادوي وهي فيد فوق لا بالانس. لا بالانس شنو غادي دير؟ غادي تافيشي لينا لا ماس ديال لي بروفيت غرادوي وهي فيد، يعني وهي فارغه. سامي شنو خصو يدير؟ خصو يبرك على لو بوطون طار. كاسكو ça veut dire le bouton tar؟ le bouton tar بحال قلتي لا ميزا زيرو، يعني هذيك لا ماس اللي كانت افيشات لينا ديال لي بروفيت كترجع زيرو، يعني بحال ما حاطينش حنا فوق لا بالانس لي بروفيت. ومن بعد شنو غادي يدير؟ غادي فيرسي في لي بروفيت هاد 250 مليلتر
من هاد الليكيد بويسك ليبروفيت اي غرادوي دونك غادي بيان سور خصو ياخد واحد ليبروفيت لي لا كاباسيتي ديالها تكون كبر من 250 ملي او لا ايغال 250 ملي، غير هي ما خصهاش تكون صغر باش تهز ليه هاد لو فوليوم اللي هو بغى يعبر لا ماس ديالو. مفهوم؟ دونك غادي فيرسي في لي بروفيت هاد 250 مليلتر، وديك الساعه لا فالور اللي افيشاها لينا لا بالانس راه هي لا ماس ديال هذيك 250 مليلتر ديال هذاك لو ليكيد. مفهوم؟ بي Samy a trouvé que la masse de 250 ml de ce liquide était de 278,6 grammes. Donc Samy دار هاد لي زيتاب اللي قلنا ولقى ان لا ماس ديال 250 ملي هي 278.6 غرام. sachant que la masse هذه خلاص راه خصنا نعرفوها نكونوا عارفينها. La masse d'un litre d'eau est d'environ 1 كيلوغرام. علاش؟ لان لا دونسيتي ديال لو هي الكثافه ديال لو، الكثافه ديال لو لا دونسيتي نو باردون ماشي الكثافه، لا ماس فوليوميك يعني الكتله الحجميه غو ديال لو هي توجور ايغال اشنو ايغال 1 كيلوغرام بار لتر. ما معنى هذا؟ معنى التعريف ديال الكتله الحجميه اشنا هي ديال لا ماس فوليوميك هي لا ماس على لو فوليوم، يعني لا ماس لو فوليوم على لا ماس ديال زعما هذاك لو فوليوم اللي عندنا خصنا نعبروا لا ماس ديالو وكنديروا هاد لو رابور بيناتهم لا ماس على لو فوليوم. دونك الا خدينا 1 لتر ديال لو وعبرناه راه اوتوماتيكمون غادي نلقاو كيساوي هو 1 كيلوغرام. مفهوم؟ هادي ممكن نعوضوها، ممكن زعما نحولوها. دونك 1 كيلوغرام على اللتر عوض الكيلوغرام نحولها للتر. 1 كيلوغرام شنو هي 1000 غرام، 1 لتر شنو هي 1000 مليلتر. دونك شحال كتساوي غو؟ غتساوي لنا 1 غرام بار مليلتر. دونك غو اللي هي الكتله الحجميه ديال الماء اما تتساوي 1 كيلوغرام على اللتر او لا 1 غرام على المليلتر، وبويسك 1 مليلتر هو 1 سنتيمتر كوب دونك ايغال اوسي 1 غرام بار سنتيمتر كوب. مفهوم؟ إذن Samy a trouvé que la masse de 250 ml de ce liquide هي 278.6 grammes, sachant que la masse de 1 litre هي 1 kilogramme. Le liquide inconnu de Samy peut-il être de l'eau؟ زعما واش هاد لو ليكيد يقدر يكون هو لو؟ باش يكون هو لو شنو خصو يكون؟ خاص الا كانت عندنا 250 من هاد العلاقه، الا كانت عندنا 250 مليلتر خصها لا عبرناها بلا بالانس نلقاو فيها 250 غرام باش تبقى لينا لا دونسيتي ديالو هي 1. مفهوم؟ اذا هو عبر 250 مليلتر لقاها 278.6 غرام، دونك ما لقاهاش 250 غرام. كون لقاها 250 غرام غتكون عندنا لا ماس فوليوميك هي ام على في، دونك 250 غرام على 250 مليلتر هي 1 غرام بار مليلتر. دونك هنا ممكن نقولوا ان هذا لو ليكيد راه يساجي دو لو. فهم؟ دونك هنا بويسك هاد لا ماس ديفيرون 250 غرام راه هاد لو ليكيد راه ماشي لو، يقدر يكون شي حاجه اخرى، شي ليكيد اخر زعما. دونك هنايا نحاولوا نديروا ليكزارسيس 10 ماس اي فوليوم دون بي. هذا خلاص ديجا كنت درت واحد ليكسبيريونس فيه. dans une éprouvette graduée posée sur une balance. donc ها هي l'éprouvette graduée حطيناها فوق واحد لا بالانس. on verse un peu d'un liquide coloré. خوينا واحد شويه ديال واحد لو ليكيد عنده لا كولور كولوري، هنا تيبان لنا لا كولور verte, de manière à mesurer la masse totale et le volume de ce liquide. دونك هنايا رحنا بحال كنضربوا عصفورين بحجر، يعني كنعبروا لو فوليوم ديال هاد لو ليكيد كتعطيه لنا لي بروفيت، وكنعبروا لا ماس ديال هاد لو ليكيد كتعطيه لنا لا بالانس. بيان سور غادي نكونوا درنا قبل طاغ، يعني فاش حطينا لي بروفيت وهي فيد
رحنا كليكينا على لو بوطون طاغ باش ترجع لينا لا ماس اللي كانت كتبات هنا اللي هي ديال لي بروفيت، غترجع زيرو. عاد منين نفيرسيو هاد لو ليكيد في لي بروفيت غادي تكتب لنا لا ماس، وهاد لا ماس هي ديال لو ليكيد. مفهوم؟ دونك de manière à mesurer la masse totale et le volume de ce liquide, 6 billes en zinc sont posées à côté du plateau de la balance. ها هما 6 لي بي، 6 الكريات ديال الزنق محطوطين هنا. هادو راه ما معبورينش حيت محطوطين ا كوتي ديال هاد البلاطو. كون محطوطين هنا غادي نكونوا داخلين في هاد لا ماس اللي تافيشات هنا، بويسك هنا ما محطوطينش فوق البلاطو راه باقي ما عبرناهمش. مفهوم؟ دونك هنايا لقينا لو فوليوم ديال هاد لو ليكيد اللي عبرنا تقريبا كاين في هاد التدريجه. دونك هاد التدريجه ناطروها عندنا من هنا حتى لهنا شحال. اذا هاد التدريجه هاد لو ليكيد هاد لو فوليوم نعرفش من الاضاءه محصور بين 45 و 55، ولكن خصنا نعرفوا بالضبط شحال. الا لاحظنا بين 45 و 55 شحال عندنا من مليلتر؟ عندنا تقريبا ماشي تقريبا اكزاكت بين 45 و 55 عندنا 10 مليلتر. وشحال عندنا من تدريجه الا حسبناهم هنا غنلقاو 10. اذا كل تدريجه كتمثل لنا 1 مليلتر. دونك انا الا جينا نحسبوا 45 هذه اللي تابعه 46 47 48 49 50. دونك هنا لو فوليوم ديال هادو ليكيد هي 50 مليلتر. نقدر نكتبها هنا في ايغال 50 مليلتر. ولا ماس اللي تافيشات في لا بالانس ها هي 191.3 بيان سور غتكون اون غرام. On laisse tomber maintenant ces CB dans les provettes graduées. من بعد دخلنا هاد لي سي بي في هاد لي بروفيت غرادوي، بيان سور غادي يولي لينا فوليوم اخر، حيت لي سباس اللي شدوه هاد لي بي راه خواه الماء عاد شدو هاد لي بي. باش خواه الماء دونك الماء راه طلع خدا واحد ليسباس اخر وخلى لي بي شدو هاد ليسباس هذا. دونك لو فوليوم اللي ولا هي راه نفس لي بروفيت. دونك شاك مليلتر كيمثلنا شاك تدريجه كتمثلنا 1 مليلتر. دونك هنا لو فوليوم شحال ولا 55 عندنا 55 56 57 58 59 60. دونك تقريبا 60 مليلتر. خطي كفس اعترف. دونك خلاص حيت صراحه كنكون شاده بورطابل داكشي علاش ما كنصيبش كيفاش ندير نكتب مالينا. دونك لا نوفيل ماس هي 262.4 غرام. مفهوم؟ كيستيون ا quelle est la masse دي سي بي. دونك بغينا لا ماس دي سي بي. بيان سور لا ماس دي سي بي اش غتكون هي هاد لا ماس ناقص هاد لا ماس، حيت هاد لا ماس اش كتمثل لينا؟ تتمثل لنا لا ماس ديال لو ليكيد زائد لي بي، وهاد لا ماس كتمثل لنا هي ديال لو ليكيد فقط. دونك الا بغينا لا ماس ديال لي بي غنديرو هاد لا ماس ناقص هاد لا ماس، يعني هادي ناقص هادي راه تقريبا غتخرج هي 71.1 غرام. كاين لا ماس دون سول بي. دونك الا كانت 71.1 غرام هي لا ماس ديال 6 لي بي، دونك لا ماس دون سول بي هي هادي نقسموها على 6 غتعطينا 11.85 غرام. مفهوم؟ Quel est le volume occupé par les CB? Le volume occupé par les CB هو هاد لو فوليوم هذا ناقص هاد لو فوليوم هذا. لو فوليوم الفينال ناقص لو فوليوم انيسيال. دونك هي 60 ناقص 50 هي 10 مليلتر. دونك ها هو 10 مليلتر. Quel est le volume d'une bille? بغينا هذا لو فوليوم occupé par les CB. بغينا حنا لو فوليوم d'une seule bille. دونك هي 10 مقسومه على 6. دونك هنايا راه 10 مليلتر وشاك مليلتر كوريسبون ل 1 سنتيمتر كوب. دونك 10 مليلتر ايكال 10 سنتيمتر كوب. دونك الا بغينا لو فوليوم اوكيبي بار اون سول بي هي 10 مقسومه على 6 غتعطينا هي هذه 1.67 مليلتر اولا 1.67 سنتيمتر كوب. كاين لا ماس دان سنتيمتر كوب دو زنك. بغينا لا ماس ديال 1 سنتيمتر كوب ديال الزنك. دونك خصنا نقلبوا على لا ماس ديال اون سول بي. لا ماس ديال اون سول بي هي بي.
دونك هي هذه ياك، هذه لا ماس ديال اون سول بي وحده فيها هاد لو فوليوم، فيها هاد لا ماس هذه. وخصنا نقلبوا على الحجم اللي شغلاتو اون سول بي. كاين لو فوليوم دون بي هو ريبونس دي دونك 11.85 غرام من الزنق كيشغل لينا واحد لو فوليوم ديال 1.67 سنتيمتر كوب. دونك بغينا لا ماس ديال سنتيمتر واحد ديال الزنق، شنو غادي نديرو؟ غادي نشدو هادي وغادي نقسموها على هادي باش تعطينا لا ماس ديال سنتيمتر واحد ديال سنتيمتر كوب واحد ديال الزنق. نتمنى يكون الشرح واضح، ونتمنى تقبلوا على فيديو بلا مونتاج بلا حتى شي حاجه. وشكرا، ونتمنى تبارطاجيو القناه ديالي مع صحابكم، وشكرا مره اخرى.